السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك. اليوم ان شاء الله من بعد ما شفنا تيفيا وشفنا ليس، اليوم ان شاء الله نشوفوا ليير اللي هو لامبو سور لو ريفونو. بالنسبه لهاد لو بارتي ديال ليير ان شاء الله غنحاولوا ندير واحد لو ستريكتور اللي غتفهموا فيه، يعني تكون واحد بيان ستريكتور ان شاء الله. اول حاجه يكون عندنا واحد لاكس الاول اللي هو ريغل دو ديتيرميناسيون اي دامبوزيسيون، واول حاجه كنهضروا عليها في كل حاجه في ليير في ليس في ليير حتى هو ان شاء الله كيما في التيفيا هو الشون دابليكاسيون. اشنو هما الناس اللي كيخلصوا هاد ليير. وقبل ما نشوفوا الشون دابليكاسيون نشوفوا التعريف ديال ليير. ليير هو واحد لامبو اللي هو ديريكت. اشنو هو الفرق ما بين امبو ديريكت و امبو انديريكت؟ امبو ديريكت كيكون لو كونتريبيابل ريال كيخلص اوتوماتيكمون الدوله، العكس ديال التيفيا اللي هي امبو انديريكت كيكون لو رودوفابل ريال اللي هو الكونسوماتور فينال كيعطي الفلوس لانتربريز، ولا الانتربريز هي اللي كتجمع الفلوس وكتعطيهم ليطا. هنا كيكون عندنا واحد لو رودوفابل ريال وكيكون عندنا واحد لو رودوفابل ليغال اللي كيخلص تيفيا للدوله. هنا ما كيكونش هاد الواسطه اللي هي امبو ديريكت ديتيرميني انويلمون، يعني حتى هي واحد لامبو اللي كتخلص كل عام انويلمون ابارتيغ دي ديكلاراسيون دي كونتريبيابل. الكونتريبيابل هو دوك الناس اللي كيخلصوا تيفيا، اللي كيخلصوا الضرائب لي زامبو. من 1990 خرج واحد لا لوا اللي هو 17/89 اللي خرج لامبو جينيرال سور لي ريفونو. حيت في الاول كان واحد لامبو اللي كيجمع ليس وكيجمع ليير، ابخي تفرقوا كاين ليس وكاين لي جيير اللي هو لامبو جينيرال سور لو ريفونو، كان كيتسمى لي جيير ومبقاش دابا كيتسمى لي جيير، اللي عنده واحد لا طريف اللي هي بروغريسيف. يا ابخي ان شاء الله نشوف هذاك الطريف وهذاك الطابلو دامبوزيسيون غيكون واحد الطابلو اللي هو بروغريسيف. حتى ليس كان واحد الطابلو اللي هي بروبورسيونيل ولا حتى هو دابا بروغريسيف qui se propose des impôts des particuliers frappe chaque catégorie de revenus. هاد لي كاتيجوري غنشوفهم ان شاء الله في هاد الفيديو. لي كاتيجوري ديال لي ريفونو اللي هما سوميز اليير من 2006، من جانفي 2006 l'impôt général sur le revenu اللي هو لي جي a été remplacé par l'impôt sur le revenu. يعني هذاك اللي كان كيتسمى لي جير ولا ليير ça marche. بالنسبه لي ستاتستيك كيبينوا في 2016 par son produit l'impôt sur le revenu كيمثل 18% des recettes fiscales de l'État في 2006. يعني لو تروازيام امبو في المغرب من بعد تيفيا وليير. يعني كما قريتو في الفينانس بوبليك كاينين لي روسيت لي ديبونس بوبليك. بالنسبه لي روسيت ديال الدوله اكبر روسيت اللي هي روسيت فيسكال. وسط هاد لو روسيت فيسكال بالنسبه ليا كيمثل 18% ديال روسيت فيسكال في 2016 بالنسبه للمغرب، يعني واحد الحجم اللي هو كبير ديال الفلوس كيدخلوا غير من ليير. وكتكون تيفيا هي الاولى وليس هو الثاني بالنسبه لي زامبو اللي كتخلصوا في المغرب. ça marche. L'impôt sur le revenu frappe l'ensemble des revenus et des profits des personnes physiques, ماشي غير des personnes physiques وحدهم، des personnes physiques et des personnes morales n'ayant pas opté pour l'IS. يعني الناس اللي ملي كتكون عندك واحد الشركه ما شدهاش ليس ماشي اوبليغاتوار كتخلص ليس، بحال لا سوسيتي اون نوم كوليكتيف ولا لا سوسيتي اون كومونديت سامبل ما كيخلصوش ليس ولكن كيخلصوا ليير. اشنو هما لي ريفوني اي لي بروفي امبوزابل؟ اول حاجه كاين عندنا ريفوني بروفيسيونيل. اشنو هما لي ريفوني اللي كنعتبرهم بروفيسيونيل بحال هاد الشركه ان نوم كوليكتيف ولا سوسيتي اكومونديت سامبل ملي كتخلص ليير وكتجيب واحد لو ريفوني، هذاك لو ريفوني ديالها كتعتبر ريفوني بروفيسيونيل. كاين ريفوني بروفونون ديكسبلوطاسيون اغريكول، هادي باينه الناس اللي كيخدموا في الفلاحه وما كيخلصوش ليس، ما شدوهمش لو سوي ديال ليس كيخلصوا ليير. لو ريفوني سالاريو لي ريفوني اسيميلي، هادي باينه ليير سالاريال يعني السالير اللي كيشدوه الناس اللي كيخدموا كموظفين كيخلصوا عليه ليير. لي ريفوني اي بروفي فونسيي، اش ملي كنقول الفونسيي هي العقار، يعني ملي كيكون عندك واحد العقار كتكريه ولا كتبيعه ولا المهم ملي كيكون عندك واحد العقار وكتكريه كتخرج دي ريفوني اللي كتخلص عليهم ليير، يعني لي بروفي فونسيير لي بروفي اللي جايين من واحد العقار ça marche. وكاين لي ريفوني اي بروفي دي كابيتو موبيليي. هادي نقدر لكم الربا يعني ملي كيكون عندك واحد الفلوس كتمشي كتحطهم في لا بنك
ولا بنك كتعطيك لي زانتيري. هذيك لي زانتيري كيكون عباره عن بروفي، وهذاك البروفي كتخلص عليه لير. سا مارش. يعني دابا كاين عندنا 5 ديال لي روفوني. كاين لو روفوني بروفيسيونيل، كاين لي روفوني provenant d'exploitation agricole, revenus salariaux, profit foncière وكاين البروفي دي كابيتو موبيليي. غنعقلوا عليهم بخمسه. ابخي ان شاء الله غادي نبداو بلير سالاريال اللي هو كيكون بزاف، نشوفوا ان شاء الله اغريكول ونشوفوا فونسيير ان شاء الله. ابخي نشوفوا تيريتورياليتي. هنا امتى كتخلص لامبو؟ كاين عندنا جوج ديال لي فاريابل اللي هما مهمين، دوميسيل فيسكال و سورس دو ريفوني. يعني فين كاين لو دوميسيل ديالك، نقدروا نقولوا مقر السكنه ديالك، يعني ولكن مقر السكنه ما كيتحددش غير انك تكون ساكن ديما. يعني دوميسيل فيسكال، دوميسيل فيسكال ديالك واش في المغرب ولا او ماروك، واش او ماروك ولا او ماروك. ثاني حاجه هي سورس دو ريفوني. هذاك لو سورس دو ريفوني واش دو ريفوني دو سورس ماروكين، واش الاصل ديال هذيك لو ريفوني ديالك من المغرب ولا دي ريفوني دو سورس اترونجي بحال لا روتريت كتجيوك على برا. الا كنتي او ماروك يعني كان لا دوميسيل فيسكال ديالك في المغرب كتخلص ليه، سواء عندك دي ريفوني سورس ماروكين ولا كاين عندك دي ريفوني سورس اترونجي غتخلص ليه. ولا كنتي اور ماروك، كان عندك لا دوميسيل فيسكال اور ماروك كتخلص ليه الا كان عندك لا ريفوني دو سورس ماروكين. ولا كنتي اور ماروك و الريفوني ديالك حتى هو اترونجي ما كتخرجش لير، نو امبوزابل الير. سامر هاد الطابلو تعقلوا عليه. امتى كنقولوا ان واحد لو كونتريبيابل ريبوتي سون دوميسيل فيسكال او ماروك؟ ثلاثه ديال الحوايج. سوا يكون عندك فوي دابيتاسيون بيرمانونت، يعني ساكن في المغرب ديما ما عندك فين تمشي، شدو كان في المغرب يعني كتعتبر دوميسيل فيسكال او ماروك. الا كان عندك سونتر دي سي زانتيري ايكونوميك، يعني المشاريع ديالك والاهتمامات ديال المشاريع ديالك كاين في المغرب، بحال مثلا عندك هذاك العقار في المغرب وكتشد عليه فلوس وكنت انت على برا كتخلص عليه لير مثلا. ولا كتكون عندك سيجورني، انت كتمشي مثلا امريكان ولا فرنسا ولا الطليان، كتمشي كتجي للمغرب، كتمشي كتجي، يعني ما كتبقى لا في ديك البلاصه ما كتبقاش في المغرب، انت ديما في الطريق غادي جاي. ولكن الا كان عندك واحد سيجورني دو مانيير كونتينيو او ديسكونتينيو ديال واحد 183 جور في المغرب، راه كتعتبر دوميسيل فيسكال او ماروك. يعني هنا كنشوفها كونتيني ولا ديسكونتيني، ماشي ضروري انك تجي تبقى هاد المده، المهم كتجي وكترجع كترجع، ولكن دوزتي في المغرب واحد المده ديال 183 جور. صامرش. هذا بالنسبه لا ريغل دو تيريتورياليتي ديال لو ريفوني ديال لامبو سور لو ريفوني. صامرش. اشنو هما الناس اللي هما اكزونوري، الناس اللي ما كيخلصوش لير اكزونوري، القانون عطاهم الحق انهم ما يخلصوش لير. كاين لي زومباسادور، كاينين لي زاجون دبلوماتيك، وكاينين لي كونسول. لي زومباسادور اللي هما لي كونسول هما السفارات، وكاينه بالنسبه للسفاره الناس السفاره مثلا ديال الامريكان كاين هنا في المغرب، وكاين القنصليات. بالنسبه لي زومباسادور هما القنصليات، لي قنصل الناس اللي خدامين في القنصليه ما كيخلصوش لير. الناس اللي هما لي زاجون دبلوماتيك ديال الدبلوماسيه ما كيخلصوش لير. لي كونسول ديال السفاره، يعني السفاره ديال امريكا في المغرب ولا السفاره ديال السفاره ديال فرنسا في المغرب ما كيخلصوش لير، هما اكزونوري. وكاينه واحد الحاجه اخرى انا ما درتهاش لكم في الديابو، اللي هما الا كان عندك دي بروفي، هذاك البروفي جاوك من انك بعتي واحد مثلا لي دغوا دوطخ اللي هما ارتستيك ولا سيونتيفيك ولا سبورتيف، يعني عندك شي حاجه اللي هي ديالك وبعتي واحد لو دغوا دوزاج ولا لو دغوا دوطخ. مثلا درتي واحد الموسيقى وبعتيها ما كتخلصش عليها لير، ولا درتي واحد شي حاجه سيونتيفيك بعتيها ما كتخلصش عليها لير. هادشي شي حاجه اللي هي جديده يلا كاينه في القانون، بحال تقول تشجيع الناس باش انهم يديروا اختراعات ولا تخرج شي حاجه اللي هي سيونتيفيك ولا كذلك ارتستيك، المهم تخرج شي حاجه وتبيعها ما كتخلش عليها لير. غنحبسوا في هذا لا فيديو بالنسبه لو شون دابليكاسيون، وان شاء الله نتلاقاو في ليبيزود الثاني بالنسبه لامبو سور لو ريفوني. كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا لا فيديو، وبون كوراج، الله يعاونكم.